Faites entrer l'invité avec Fatiha El Aouni. هاد الصيف vous étiez aux États-Unis، مشيتي تشوف ترامب. لا، مشيت حضرت المؤتمر. C'était comment؟ Parce que c'est un grand show à l'américaine. Donc c'était lors de l'investiture de Donald Trump comme candidat officiel des Républicains. Il y a eu un show gigantesque. C'était comment؟ والحزب الاستقلال هو منخرط في واحد الشبكة ديال الاتحاد الديمقراطي الدولي واللي فيها الحزب الجمهوري الامريكي. الحزب الاستقلال حضر، الحزب الوحيد بالنسبة للدول العربية والافريقيه. اذا التنوع ضروري بالنسبة الينا. مادام كاينه علاقة مع الحزب الديمقراطي، ولكن الحزب الجمهوري ما كانش هذه العلاقات. اذا المؤتمر بالنسبة الينا كان مؤتمر كبير جدا، 50,000 مؤتمر، ومؤتمر يعني مختلف تماما عن المؤتمرات اللي تنعقدوها في بلادنا من طبيعة الحال. خصوصا في نوعية تصفيف الشعر. لا لا، خصوصا لا le contenu اولا والحضور والتتبع والناس، الطريقة ديال الجلوس ديالها، الناس مؤدبه، الناس جالسة محترمه راسها. ولكن هذه المؤتمرات الناس تتادي، هذا هو الفرق اللي عندنا. الناس هي اللي تتادي وحتى الضيوف تاديو الثمن، راه ما كاينش شي حاجة مجانية عند الامريكيين. هذه فكرة يعني عجباتك؟ لا لا، ممتاز. انا براسي خلصت 1000 اورو. 1000 اورو باش تحضر، يعني تستافد، تكون خصوصا في امريكا لقاش ما كيخلصوا الدولار. تتعيش، لا هي تقول لك تتعيش واحد المؤتمر اللي هو نموذجي. اذا ترامب لابد خصنا الحزب الجمهوري نديروا معاه علاقه، حزب الاستقلال مع هذه العلاقه. تنتمنى انه يكون هو الفائز من طبيعة الحال. Non non، هذا ال diss عاوتاني خرج ال diss diss. Mais enfin. هذا ال diss immaîtrisable. غادي ينجح، غادي ينجح. ماشي شباب. لا، غادي ينجح، ومزيانه للمغرب ومزيانه للقضية الوطنيه. عاود طلعوا في الطياره. مزيانه للمغرب ومزيانه للقضية الوطنيه. يلا، مزيانه للمغرب والقضية الوطنيه. ثلاثة مرات قالها سامي. ترامب. هو الامريكيين اللي غادي يصوتوا. دابا راه طلع في ال sondage، ما بقاش. D'accord، OK. الشريفة الاخرى راه عيانه شوية، راه مريضه. Non، monsieur Chabat. 8h36, les deux dernières questions.